نقولها وشوف قدام راجل بمرتو كيغمس فيا، مالك انت كتشوف؟ هادو مالهم جهلوا هاد الرجاله هادو. Madame, donne-moi l'argent. Moi, vendez-moi donner l'argent. ما خدت confiance تقولي لها. Nee na nga wóolu ko dina la jox sa xaalis. Nan laa koy wóoloo؟ اختك انا l'Afrique، اختك, comment dire, sœur africaine. Ñun ay mag ak rakk lañu. لا قولها لا انت حسن. Nee na ñun ay mag ak rakk lañu. Confiance. Viva Africa. Vive l'Afrique. لا الدريات زيدي اختي. هذه التكنولوجيا. بسم الله الرحمن الرحيم. جوج وليدات مراهقين فرحانين مساكن بالنجاح ديالهم ودايرين la fête. في كاين المشكل؟ مريحين في راس الدرب كيشربوا واحد القرعه ديال ماء الحياه اللي كانوا خدوها من عند عمر اللي كان تلقى 16. انا قلت لكم العنوان ديالو، كلمه منه كلمه دوكا دوكا والقطعه دايره. واحد قال لواحد بابا احسن من بابا، قال لي بابا كنت شفار. اش بغيتي لهاد الدري هذا؟ بحال هاد النوع هذا شنو بغيتي يدير؟ هز حجره وضرب الاخر. اشنو وقع كاع؟ اعاقه ذهنيه. ايوا هاد الشطيحه، هاد الشطيحه كتيني مع السريه. شحال مرة نوريك. ها شوفي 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 الترعيده ديالك، شوفي شوفي هاد المثالي. والاب ديالو متهم عندي كيقول لي بالحرب وكيحلف ليا غيديه حتى للميريكان باش يرد لي عقلو، باش ما نضيعوش هاد الشباب هاد الملاك. شو تبارك الله كيدير من قال هذا الا دخلناه الحبس نضيعوا ليه المستقبل ديالو. من قال بحال هذا يكون commandant de bord ولا pilote؟ وقيلا كان شي معجزه. Oui. اسم صاحب الجلالة وطبقا للقانون قضت المحكمة على المتهم أنيس الكيلاني. بإدانته بجناية الضرب والجرح المؤدي لعاهة مستدامة. والحكم عليه ب6 سنوات ونصف حبسا نافذا. رفعت الجلسة. اللهم لا نسألك رد الغداء ولكني نسألك اللطف فيه. ما تفوت غير راس، فهمتيني؟ وفاش ما جات خص ما كاينش مشكل. انتم اللي مع الحاج. بسم الله سيدي، بسم الله سيدي. هجوم عليكم والله هجوم عليكم يا سفارة، ياك تاتي كتصور انا انت وختك راه. هذيك ما تتقلق الحاج، كلشي كيفوت. ياك اللي طلبتيها كنعطيها لك. اما نخرماش هادشي، انت مول الخير الحاج. ولكن شوف، ما بعد دابا دخلنا هاد القضية اللي كاين ما عندوش هذاك الشيء ديال باك صاحبي نزل علينا ب6 سنين، لكن هو هذاك ان شاء الله في الاستئناف غادي نحيدو ليه 5 سنين ونص وغادي نخليو ليه غير شهر ونص، اي 45 يوم. استئناف 6 سنين غتردها انت شهر ونص؟ ولا والله الحاج. ايوا كتسالني شي حاجة ياك؟ ما عرفتش. الو. الو، ما عنديش réseau، ما كنسمع والو، انا راه في ال hall ديال المحكمه. الو، مراتك هادي؟ نورا؟ oui نورا. تحركات. كيفاش تحرك؟ شنو دار تحرك؟ لا غير كوزينه. كوزينه والثلاجه اللي شريت انا جديدة هي تحركت. واش انا كنقول لك انا كافي وانت كتقول لي الثلاجة اللي شريت؟ بس انا شوف، انا غادي الجلسة ونمشي، انا في الجلسه، يلا سير. انت ما كتصوري معاك، سير معاك، سير. شد شد الدوار وشد الخدمة ديال هاد الجماعات هادي، كاين نخليو بركاسه بس. واش دار نورا اللي تحرقات؟ ما تحرقات لا غدا. غير الكوزينة اللي تحرقات تحرقت. وهي ما طرا ليها والو، اش طرا ليها؟ شعلت لها العافية في كوزينه تايس، شعلت فيها العافية السيدة، الله يستر. انت كيفاش تسكتي؟ تقولي الله يحسن العون اللي تعجبي التبله. سيري سيري. وين الحراق بربور؟ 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 الله. اسمح لنا الشريف. يا سيدي، سيدي. بخير زيد تسعة في الخاطر، تسعة في الخاطر. بارك الله فيك. عزيز هذا كان 90. اه الحمد لله. مالك يا اختي، مالك؟ ها فين بنتي؟ الحمد لله كانت قاريه، ما كايناش. الحمد لله. انت يا حبيبه ديالي، اش وقع لك انت؟ اش وقع؟ تطليتي تاني وجيتي. صافي طلعوني داكشي براسهم ولا لاعبين داكشي ديال زمزم، ضربوني بمطيشه. كنشقى بصحة سلام، كنتفرج، صافي الكوزينة تحركت. ما ينعرضوا وصل امهم. منين جاونا صحاب الروتيني، منين دخلوا لنا لهاد البلاد داروا لنا الشوهه. هي قلت لك ملي تكوني كتفرجي فيلم طفي الضو طفي البوطه، شي مرة دير لنا شي نهار غنلقى راسي انا مليون محروق. وصافي عبد الواحد كتاب، اش بغيتيني ندير؟ هاي طلعي الجيران، طلعي الجيران. يا بنتي فين هي؟ فين هي بنتي؟ بنتي مالك؟ ها هي باقا حيه. مالك بنتي؟ شنو وقع لك؟ صافي يا ماما الكوزينة اللي تحركت. الكوزينة نشوف. سيدي دخلي راهي طوال، سيدي شوف. الحمد لله من الكوزينة مزيانه بنيتي، بحال تبدلوا ديك الصباغه ودوك الماعن اللي كيعقلوا على جد النمل. منين هي الكسكوت ديالك اللي كتجي مع العافية. انت حبيبه ديال السرك ديما تحركي، نورتي الحميدة تبارك الله ولا غوز وين كويطينه. شكرا حبيبه ديالي، تا انت هاد الزريعه ديال مطيشه فوق ديك القويميجه شيبيه طلعت. دخلت عليك والله. وهاد الحموريه الضربة، هاد الضربة هادي مع ديك الخميريه ديال اللون ديالك. اللون الخميري مالك؟ شحال هادي ما كنتي ليا الضربة فيك كنتي خازله ليا. ايوا بنيتي بانت لي واقيلا العافية شعلت فيكم نتوما، انا غنمشي نخليكم تطفيوها. سيري سيري فيك كنتي خازنه عليا الورد وهاد الحبيطه الشويطينه. خليني نمشي نجيب لك شوية الثلج برد لك هاد الدقة اللي في وجهك. هي غتجيبي لنا الثلج حتى الثلاجة اللي عولنا على راك حركتيها. الراجل كي كينفيستي وخسر الفلوس ويدير الكريديات وديك كتحرقي حرقي. لا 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 حرقي، لا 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 ما فرحانة غنتي. كمل يا استاذ، اش وقع لك عاوتاني؟ اش وقع لي؟ عين ديال البشر تابعاني السود هذا، اش غتكون تابعاني؟ احسن انت ما كتسالاش، والله ما كتسالا صاحبي والو. لا حول ولا قوة الا بالله. ديك سيغ والو استاذ كنصور normal، ما تمضربات في الضو وزيد كاميرتي سلبت في ولا حالي. سيدي 17e étage ما طلعش ليا، واش كاين شي عرس في 17e étage؟ السطح ما فيش تا الباشات، شي شنو بحال دوك على السقف ولا خلصوا منين؟ ولا في السطح ديال. انا ما عرفتش هاد القضية مالو معايا، انا بحال كيعرفني فين ما ندخل بشي قضية عنده كيدير عليا قو كيفرق عليا 21 عام ديال الحبس. استاذ تنقول لك شحال من مرة عرفاش كتخرج من ذاك الفم، انت شعله فيك العافية. ترى العافية شعله في داري، النار لازم الحوس، الكوزينة ديالي مشات، المراة كانت غتخرج من الشرجم. انت منحوس ياك. وتابعك النحس، عرفتي اش غدير؟ الطريق يتفرق منها، البلاصة اللي عمرها انا خويا انت. هي سير سير سير. فخمني واتصلت بيا. سير انت 100 خطره وانت كتقولها، سير سير سير. تعالى تعالى سي محبوب، هز السوار ديال الرباعية الدفع. انا كنت غنسال سير العالم. سير. كان مكيش دري هذا والله، كتلقى ميجا باش كيقرا معنا وصنداله شو كيقول؟ كنعرفو مزيان. هذا النحس كنصيب سميتو محبوب. دابا كيخليك الصور ديال الطوموبيل زعما راه يقلي لي السم زعما ما عندكش طوموبيل. عارف هو انت المقله ديال السم. راه سيارة مباركة. ها بدر هذا هو اللي عاودت لك عليه خويا اللي ما ولداتوش ليا امي. هذا وهذا وهذا اللي الله يعاونك استاذ على هادشي. كذا هو اللي كان في الطاكسي، ما عرفتش غيجيب لي الشنطة. انا راني شفتك قلت وجهك فيه البراءة، انت صديق، انت قال لي عندك لي، عندك لي هذه كارطه لي. ورثيتها قبيلة في الطاكسي. وياه تعال عندك لي. لا ماشي بزاف، لا ماشي بزاف، ماشي بصح، ماشي عتلق. عبد الرحمن بتكل هذا قهوة ديما على حسابي ابونيك. شكرا شكرا ما تخلص. شكرا شكرا. سير. ما نصيبش. سير تركتي هز العدالة على كده، هز العدالة ما تعدك. سبحان الله، اي حاجة كتقاس الا العدالة. ما تنعرف الضحكة ديالك، باقي مقلق عليا على شنو درت. بغيت نسولك انا زعما بيني وبينك، ديما كنقولوا والله ما نستاهلك، كنصبرك على واحد بحالي لا خدمة زينة لا هو كيخرج كيتعشى معاك في الزنقة، الدار اللي درت معاك ما درناهاش ولينا ساكنين في دار الوالدين. اصبر كثير هذا صبرتي معايا. هادي احسن حاجة قلتي الصراحة، انا عييت. النهار الاول ملي شفتك قلت الله هذا محامي، شي نهار ما عرفتش فين غيوصل، بغينا نتعاونوا معاك هو تا واحد ما كيخلصني، وتكرفصت نكذب عليك. وهادي هي باش جبت حنش، لا ضحكنا ما كنا دمتينا. كنضحك معاك العفريت، انا غنقدر نعيش بلا بيك. شوف انا وياك غنبقاو بحال هكا، تدفني ولا ندفنك؟ اللي تفني ودفنك حتى حنا ضحكنا معاك ندمتينا، ما خصناش نبقاو نضحكوا. درنا شي قبوره ودفني ندفن. سيدي بغيت سيدي. ها انت ما تجلس فوق خاطرك، كتجي تجلس يبدا عندك بزاف ورداش. اللي كيدير عليقه وخليه يمشي مع مراتو، راه كاين فلوس راه كيشرشم فيها. احنا راه شي نهار غادي نمشي نجيب لك شي فواج وشي كوردات وغنبركو نشعلو هنا العافية ونتبرعوا. نوضي تاكلي، نوضي نوضي شطحي لينا، نوضي شطحي لينا. نشطح لك. وفين هو ال côtelette؟ ال côtelette شي côtelette. سيري سيري تنعسي عليها، اشطحي بالزين، سيري تنعسي، سيري تنعسي اشطح لك. خليك على الحجارة كيشدوك. ونقص الموسيقى شوية. وعلاش الحبيبة ديالي؟ واش جيراننا محروقة اليوم الدار انت جالس ناشط؟ راك عيقتي. واش واجي ندير؟ نبدا نبكي معاهم ولا ندف؟ ياك السيدة بخير مالها؟ اللي تسمعك كتهضر بحالك كيقولوا الله ما عندك الكبده على عباد الله. انا عندي غير كويده وحده، هي انت يا مراتي الزوينة يا الغزالة. وبازيك اخويا اش كدير الهضرة؟ وهاد الكبده؟ هادي خاصها غير الملح والكمون يا الفونو. الله يهديك. شفت مساجات هادو؟ حتى هذيك امك دابا دايرة 5 ديال الدراهم راه مهجانه بالواتساب. ما سكتتش. عبد الواحد مالك عرفتي؟ نوض شوف دايريني في انترنت. خليني كيما امك. هي على ال National Geographic. انت فين تعلمتي؟ هكا وليد على المدام ديالي شاده في الكورنه بحال طارزه. اش درتي كنا درتي البارح؟ شوف شحال شحال ديال 1.5 مليون. داكشي هكذا وبداتي ما بقيتش دايرة شي. كيفاش كيكذبوا؟ هادو راه رابحين زبالات وفلوس دابا. هاد السيدة ولا هاد السيد اللي بارطاجاو هادشي، هذا فيديو واحد عمل الله شحال الفيديو مبارطاج. اين فلوس؟ واش هادشي كيعطي الفلوس؟ ما كاين الفلوس، يوتيوب كله فلوس. يستغلوك اصلا. شنو لهم دعوه؟ عبد الواحد علاش ما نديرش انا قناة يوتيوب؟ انت علاش كيطلش من قناة تولي ديري انت داكشي ديال الكوزينة وروتين وتجي تلوزي قدام عباد الله يضحكوا علينا الناس. علاش غير هادشي اللي كاين؟ ما كاينش قنوات محترمه، رجاله وعيالات كيديروا شي حاجة كينصحوا بها الناس. شي غنقول لك حبيبه ديالي، دابا معاك اخر النهار داز عليك طويل، الشمس والقاس والعافية، كان مخك بحال مشى شوية. سيري تنعسي يرجع مخك ونعاود نهضروا. سير عندك، سير سير بابا الناس. الناس يا بلادي يوتيوب يوتيوب يوتيوب. هاد شوية وهاد شوية على حساب الزنب ما كنتخنق شوية. نتخنق. هنا هنا الفرو انا كنقلب تمارة هنا. عرفتي البيسري فين جا؟ ويلي مصيبة، غادي تعدو ب auto-stop. والله العظيم غادي auto-stop. جبت طرف طريق هذا شهر وقالت طيب نجيب لك الحليب ديالي فطر بسكوت ديالي صافي حتى يكون كريم. والله الا سمحوا لي ما حشمت لهم كاع ما وجدت لكم الفطور تاع اليوم. راه ديما والله العظيم 7 شهور الاول باش تزوجنا بقينا كنضربوا في البير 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 حتى ولينا كرمنا بصارنا كاع ضربنا ولينا بحال الحناش. ما تزيدش فيه باش نصح. دير انا شي طلب بنتك هادي واش تبغي تضحك مع بنتك؟ تضحك مع بنتك. انا حبيبه جبت لك الليمون اللي كيتموتي عليه انت. عطا السلام. واش انا هادي ماشي خرب. جري معايا جري معايا جري معايا جري معايا. جبت وهي باريزيين خاص الطقبه منه الطقبه منه يلا ما تيجيش هاتي ما تقطعش. انت لا شاطرة شحال نديرها مع البيض ولا السردية بحال الدجاجة وكلها. يلا بابا يلا بسم الله. حاجة زوينة حاجة زوينة. شحال من مرة كنت باغا ندير القناة ديالي وما قديتش، ولكن دابا جاتني الفرصة. انا غنعاود لكم قصتي وغنجي لكم ليها نيشان، ما نخبي عليكم حتى شي حاجة. انا سميتني نورا، كاين اللي كيعرف سميتي كاين اللي ما عارفهاش. عندي بنيته وحده كتقرا وعايشة بوحدي انا وراجلي، جالسة كنشقى في الدار، كنخدم ساعة ساعة باش نتعاون مع راجلي على الزمان، واخا راجلي محامي معروف. المهم ما عليناش باش هذا الموضوع ديالنا. جالسة صحة سلام كندير الشقة، حطت النجيره ديالي كطيب باش ملي يجي راجلي وبنيتي نلقاو الماكلة واجدة. ما نسمع غير ديك المصيبة ديال سيليا طالقه شي موسيقى كتشطح وما كنحملهاش هذاك الشطح اللي كدير. جالسة كنتفرج فيها حتى كتسمع الضحك. انا كنوصيكم مع العيالات، انا كنوصيكم وكنزيد نوصيكم، العافية راه ما معاها ضحك، والعافية ما معاها تفليه. نحمد ربي ونشكرو اللي سلكت منها، حيت انا مشجعه شوية. لهذا القناة ديالي قررت نسميها قناة نورا. نورا ماشي بنتي، نورا الرجل. واش عندك محامي ولا غتدافع على نفسك؟ عندي محامي. لا حول ولا قوة الا بالله. إن أتاكم فاسق بنبأ فتبينوا. الله سبحانه وتعالى كيقول لكم تبينوا. وأنا غادي نعاود لكم واحد القصة وقعت لي أنا شخصيا بين مزدوجتين. وأنا غادي في السيارة ديالي في طريق السيارة، غادي ناشط مع راسي، كانت عندي واحد لافير في طنجة، وقعت لي واحد l'en panne في السيارة ديالي. حليت ال coffre لقيت الخيط أو ال tuyau ديال الغازوال تقطع ليا، ما بقاش كيدوز عندي المازوت. رجعت للسيارة ديالي قلبت ال boîte à gants على قبل واحد المويس، لان دائما كنهز معايا واحد المويس كنبغي كنحتاجو في الطريق، يعني نقطع بيه تفاح نقطع بيه بنينات، ما لقيتوش في ال boîte à gants، يمكن خليته في السيارة التالية. خرجت سيادنا للشارع في l'autoroute وقلت ها عباد الله شكون عنده واحد المويس؟ شي 100 ديال السيارات وقفات وكلهم خرجوا هازين جناوه ماس، يعني سباعيات وداك الشيء وحاده وداك الشيء، لان كيحتاجوهم في المغامرات والسفر، منه ياكل يقطع بهم التفاح، منه يدافع بهم عن نفسه. فلهذا الموكل ديالي الشاب هشام كان غادي في السيارة ديالو، مشعل الموسيقى ديال يا مسافر وحدك، كيتلاقاو به الناس ديال الامن في واحد ال barrage، قلبوا له السيارة ديالو، لقاو عنده واحد الزريبيه صغيرة ولقاو عنده واحد المويس. دوكا دوكا من هنا كلمة كلمة من لهيه، هما كيتقلقوا، هو عصبي اكثر منهم، كيشرب الدواء. انا قال لي با الحاج الله يرحمه. donc فانا كنطلب البراءة للوكيل لانه بريء براءه الذئب من دم يوسف، وشكرا. الحكم بعد المداوله. واحد النقطة من الله يخليك، الله يخليكم. هذه تسعود ديال الخطرات الموكل ديالي كطلعوه وكتهبطوه وكتعطوه مداولة، لا شنو مالو واش داير؟ لقيتو عنده في المحجوز ديالو واحد المويس، ما كطلبش انكم تطلعوه ليا وتهبطوه تسعود الخطرات. اشنو لقيتو عنده كاع؟ ها اللي عنده. انا هو كان ناس هذا عنده كله في البواطه. انا حيت الحاج النهار جا عندي البيرو ما قالش لياش، قال لي غير مويس. قول لي يا هشام، انت تواصلت امك اللي هزمت هذا السيف هذا كله، فين كنتي غادي؟ كنتي غتمشي تحارب قريش؟ استاذ الضايل تحت العزبة. نسولك مزيان، انت منين كتجوا صاحبي هاد قرية الحياة؟ واش انت خدام ناشط وكتفرقع في البيت وحنا ناعسين حتى حنا خدامين؟ كنتي انت بارك حنا كنضربوا تما راسي. هذا من فضل ربي. واش اما ديك الضيا اخويا راه هنا ما نعيط عليهم في الجماعة، فين ما كنعيط لك كنلقاهم occupés. اش ياه انت بارك بارك، علاش انت ما تنتخبش وديتك شي رئيس ديال الجامعة وتعتقنا من هادشي؟ راك عارفني ما عنديش من انتخابات يا استاذ. عرفتي ملي كتصغار وكتزيان تبارك الله غادي نمشيو حنا نتوكلوا على الله، وانت غتبقى ديما شباب تبارك الله، الشباب الدائم دائما. استاذ هذيك لا كبرات راه ما نقدرش عليها. استاذ حول ولا قوة الا بالله. شد التربية شد العام سيدي يا الاستاذ. شدوك عند ال contrebande ولا شنو؟ لا والو. لا وليت كنشحط في الضيعة بحال هرب. والسيف هاد البحر ما يعرف على هادشي اللي كيشوفو البحر راه صافي، شي نهار غنطلعو من الشرجم غنلقاه زعق حرك. استاذ بغيت رخصه باش نبيع القنب الهندي. لاش بغيت رخصه؟ راه تعدل في ما كاين موجود، سقي نبت قرد وبيع. جيب لي رخصه. بسم الله. رجال الله أسبعة رجال، أمول النوبة، أنا العيشة البحرية، أمول المرجع. الحمد لله. هذيك الخريعة اللي تما مالك انتي مدير ليا الوجه؟ بلاتي تشوفي اش غنجيب لك انتيا. الا ما خليتش بنتي احسن وحده كتلبس في مدرستها ما نتسماش راه نورا. عري ديك الكرتونه. اش هادشي نورا؟ اش وليت كتبيع وتشري ولا؟ لا كنبيع ونشري. وداير الفيديو اللي رميت هادي 3 ايام شوفها الجامع. دخل الكوزينة شوف الكادويات. شتي هادي ديال القهوة جاتني من بروكسل. ضمنوا معايا الناس. ضمنوا معاك؟ لا انت عندك فيضان ولا؟ والله ما كتبش يا ماما. نوضي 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 سيري من راسك، نوضي سيري من راسك، نوضي اجي عندي بابا كرسي اجي على امك. يلا تبعي قرايتك بنيتي. هذه كبرازه نورا. انا هادشي ما عجبنيش. دابا هادشي اللي شافوه الناس صحابي في المحكمة اش كيقولوا عليا؟ عبد الواحد ما قادرش يصرف على دارو. وما لفيتوش غير كون كندير انا كنصحى. كادويات جاونا الخير نرميوه، والناس ملايريه، رجاله عندهم فلوس وعيالاتهم عندهم فلوس وكيديروا هادشي وكياخذوا الكادويات. بقينا غير حنا. واش مش عارف بنادم فيه الهضرة بزاف، بنادم راه باقي كيهضر راه كيحشم. احسن صاحي تجينا الخير ونرميو. عرفتي هذيك كتخرج القهوة. هذيك كدير mousse blanche. كدير mousse blanche. شنو نضحك على شي جبيبينه صغيرة ديري غير سكوكي راه دابا. لا مش دابا. هاي بسم الله. نورا من ناحية الضوء ديالي هذيك ما كتاكلش الضوء ديالك. شنو ندوش من هضره داكشي نساه. دابا حنا غتبان حياة جديدة. حالك حياة اخرى. ما في ايبان. شكون اللي قالها لك؟ العالم كله خباره. لا جاوب. ما تسمع غير ديك المصيبة ديال سيليا طلقه شي موسيقى كتشطح. بديه واعرة ماما كتمشي بعيد. انا اش من بديه واعرة؟ شوها هادي. لا اختي عادي، انا ما كرهتش ندير قناة وندخل فلوس. ندى تسناي. ندى ما كتحبش تعصبشي. واش وهاتني؟ ما كاين لا شوها لا والو. داكشي اللي دارت ماماك راه عادي، وبزاف الناس كيديروا يوتيوب وكيدخلوا منه الفلوس ومحترمين راسهم. داكشي اللي في بالك غير نساي. وعلاش ما قلت لها والو؟ ماماك راه عارفه اش كدير، ما غاديش تمشي توريها. زيدي في حالاتك. شوفي تليفوني جديد. فنيت من هذا. عرفتي شي تصاور كان كيدير ليا حالتهم. حيت حاجة ما بقات لايقة في هاد الدار. انا ما نحسش مزيان، انا نثق فيك. مشاهدينا مرحبا بكم عبر قناة حدي راسك في هذا الحوار الحصري. أنا الأول مع نجمة الترند المغربي، نجمة ال reach، نجمة اليوتيوب، نورا الرجولة. مرحبا بك. الله يبارك فيك، شكرا. السؤال الأول، كيفاش شعلت لك العافية في الدار؟ وشكون اللي شعل لك العافية في الدار؟ واش الجيران اللي شعلوا لك العافية في الدار؟ انت واش باغي ديري مشاكل انا مع الجيران ولا شنو؟ ترى غير انا خليت البوطه شاعله، طفيت في الله تكسر وعاود هادشي. سير شوفي هذا الدار، اي حاجة ماشي هي هذيك راه غادي نقطعوها، غير خليني نسولك وانت جاوبيني. سير اسيدي سير. منين شعلت لك العافية في الدار ولا الكوزينة؟ واش ما تحرقتيش؟ الحمد لله ما تحرقتش. مأكده قلبتي راسك مزيان؟ شنو دابا انت واش باغي تقلبني ولا شنو؟ سير اختي ديك بحالك، انا ما باغا كاع ندير هادشي. شوف واش هاد الاسئلة هادو، شنو تقلب الاحترام؟ ايه بردي شوية هذا، لانه راه هذا راه حوار وحصري. الله يهدي الشيطان، الله يخليك، الله يهدي الشيطان. تفضلي معايا، الله يهدي الشيطان. تفضلي تفضلي. الحاجة اللي ما عجبتكش غادي نحيدوها، كوني هانيه. واخا سيدي سير. الان سؤال مهم، اللحظة فاش شعلت العافية في الدار خديتي واحد القرار باش تعتقي راسك، خديتي قرار انك تنقزي من ال sixième étage. انت سيدي سير في حالك، انا ما بقيتش بغيت ندير هاد السيوشه، بغيت تخرج عليا ولا شنو؟ انا نقصت من ال deuxième، جات تقول لي انت في ال sixième. سمحي لي يا نورا بالطبع دابا شوفي الله يخليك، راه الا قلنا sixième étage راه غادي ديري ال buzz. واش صحاتي ولا كتخربق وكلشي مصورني انا نازله في ال deuxième، كاع الفيديو كيخرجوا في يوتيوب في ال deuxième، بغيت تخرج عليا؟ واش هداك الشيء اللي بغيتي انت بغيتي تركبو ولا شنو؟ انا سيدي سير في حالك الله يرضي عليك، انا ما بقيتش بغيت ندير استجواب. اسمحي لي يا لاله نورا، انا راني جيت عندك بلا فطور، زيدوا ليلة كلها وانا خدام في عيد ديالي. كل دابا ياكل. كوبي هاتي. مالكي؟ ما جاوبش مزال فيهم شي حاجة. علاش مالك اش وقع ليك؟ ياك ما قطع غير كاملين. لا كاين شي صباع ولا الوليدات. كاين عارف دابا كاين كبيسو. شتي اش قلت لك؟ لا كاين شي وليدات. واش نتوما ما بغيتوش تحشموا؟ ماما هي الاولى. يلا كبيسو. قضت المحكمة في حق المتهم عبد الله الربيعي بالحكم سجنا شهرين نافذة. رفعت الجلسة. شكرا أستاذ، شكرا. كي جيتك كنت غتاخدي منك 6 سنين، هي الأستاذة ربنا طيبة عطاتك 2.5 شهور. أستاذ انت معايا غادي ناخذ البراءة ديالي. تاخذ البراءة على جريمتك الزينة. كاين شي واحد يمشي يخون تليفون ديال مرت adjudant وكون محشم منها ما كنعرفو ذاك التنازل. سلام بقى لك في التليفون وقول لي صيفط لي داكشي اللي باقي من الفلوس. شهرين غمض عويناتك هوك حلم اي غتفوت. ما تبقاش تخون التليفونات. شكرا أستاذة، بارك الله فيكم. شكرا. ما تبقاش تعاودها، ما تبقاش تعاود على هادشي. يلا سير. ها الأستاذة تعاملات معاك مزيان. استاذ عبد الواحد. لا أستاذ، غير سمح لي الله يجازيك بخير، انا عارف هذاك اللي مسخوط الوالدين يستاهل اكثر، هذاك يستاهل شي 6 سنين، ولكن ما درتي النهاية مزيان. الله يكبر بك استاذ، شكرا. لا، انا ماشي على هادشي جايت عليك. انا بغيتك تسلم لي على المدام. انا مدام؟ ماما. ديال مراتي انا نورا. واخا، مرحبا مرحبا بسلامك. كيعجبني المحتوى اللي كدير، نتبع les vidéos ديالها كاملين. ياك استاذه، كيعجبوك les vidéos ديالها؟ تبارك الله عليها. ما تنساش سلم لي عليها. المدام. المدام، شكرا نورا، الله يخلف عليك استاذه. 3 ولا 4 السوايع باش يلاه ينشف هادشي، وعاد كيطيبوا لنا يدينا. والرجاله شريو عيالاتكم ماكينة الصابون، تهلاو فيهم. دابا سمعوني يا رجاله، الا بغيتو تجوجوا شي مرا تجوزوا حيت كتبغيوها، ماشي باش طيب لكم وتشقى لكم، حيت دابا التكنولوجيا سهلات كلشي. بنات غادي تسناوني اليوم بالليل، غنوريكم اخر ما غناتكم كنتو في ماكينة ديال الصابون، كترد حوايجها، كتصبن وكتنشف اخف وقت، حتى من الطويان كطويه لكم. يلا يلا الشباب، هذا يدخل هذا. يلا الشباب، شباب شباب، الله عليكم. يلا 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 سر الوصول يا حبايبنا، يلا يلا كل ما عندكم حبايبنا، يلا يلا. عيونك الحلوين يا عبد الله على الخاص، شو اهلي على الخاص. يلا يلا يا ابو عبد الله. وين هالغيبه يا عبد الله؟ وين هالغيبه؟ الاسود الاسود يا ابو عبد الله، يا سر اسودك. يلا سجلت علاء، سجلت علاء كمان. يلا سر الوصول كل ما عندكم يا حبايبنا. يلا وين؟ لا لا لا. الحوت الحوت، يلا يا شباب، يلا سجلت علاء. خلونا نرقدوا وخلونا نرقدوا، الله يرحم الوالدين. صافي البنات، انا غادي نقطع ال live دابا، شوية غادي نحلو. اخر يا الله يرحم الوالدين، اخويا خلص على الخدامين. ما بقيناش حنا نقدروا نديروا شي live ولا شي فيديو في هاد الدار. صافي يا نورا، صافي. ديك النهار قلت لك الا بغيتي ديري شي حاجة ما تدخلينيش معاك، دير اختي انت فيديو، انا عندي حتى دخلت. وانت اللي دخلتي لي في الفيديو، انت كاع بنتي مزيانه وانت حالتك بحال هكا، كتشوف ماشي clinique ونديرو معاها collab، تبدا الدواء فابور ودير les analyses. انا داكشي ديال collab ديال ديريها انت، ما انا بغيت شي clinique، عندي l'assurance ديالي، عندي فلوسي، انا ما كنسى حتى واحد. انا غادي نتعذب، شي مساخط غادي نمشي على الموسيقى، الاخر مشى على الصغار، كي غادي نعيش انا؟ كي غندير باش نصحى؟ انا تهلكت تهلكت نورا. صافي، والله الا ختمتيني بلا جبت لك واحد المفاجاة. استنى، شوف المدام ديالك اش جابت لك. ها انت وليت ندير اشارة جا على ودك. اختي فابور هادشي. وشنو معلوم فابور؟ ها فين القميص؟ هاي. الصباط فين؟ هو مش في الالوان، الصباط حتى من بعد. عطيني هادي، كتبان لي باردة هادي، ما عطاوك لا كريسلات لا سليبات لا والو. صافي. والله الا قواني جا هادشي كنبان بها على الزمر. عايش في السجن اصلا. صافي. شوف هذيك العشية. يلا ولد الاسير العصر هي نعلق هادشي راك مريض. اذا شغلتينا مريض راه المريض ما صافي صحيت انا ما وليت بحال العود. عرفتي اش غدير الحبيبة ديالي؟ غتخلي هذا الشيء غادي نمشي للدوش ونخرج من احسن restaurant، انت اللي غتعجبني. اش غناكلو؟ نورا عافاك نبقى نتصور معاك. انا نصورك، انا نصورك. تصور حبيبه نديرو الفلتر ولا بلاش؟ لا خاصني ندير الفلتر، خاصني ندير هي الفلتر تبارك الله. صافي شكرا بزاف. اش هاد الصورة، اش هاد النجومية، انت راه خصك تفوسخي، خصك تفوسخي. اش هاد الحب، اش هاد ماما كي ولات؟ مشيتي كيديروا لها في المدرسة؟ كيديروا في المدرسة ولا ماماك عندها les fans، ماماك ولات مشهورة في ال social media. مرحبا بكم. شنو اختاريتو تاكلوا؟ مازال مازال. اش نقول لك حبيبتي؟ انت من اليوم داكشي ديال التصومات وداكشي غتحيدني عليك، فهمتيني؟ باش تحافظي على الفارمه الزين. مازال تابعين السفريات وتابعين الفيديو، هذاك الشيء لا حوايج. بصح حتى وجهي تا هو خصني ندير فيه شوية الصراحة، ما كرهتش نفك فمي شوية. لا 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 لا، شوف فيلمك كدير بحال الفريزه. علاش رضي بداكشي اللي عطاك الله. عايش مع دوراطه. يلا كبس كبس كبس، حيت اختي تيك احيانا ما نلعبش معاك، بلاتي نشوف هذا فريد طلع. السلام عليكم نورا. عليكم السلام، فيك ما تضرب شي جولة؟ مرحبا. وعلاش انا بلاتي تفاهموا لها في الاول، غادي تحيد عليا البوكس وغادي تحيد عليا الغمامة وتحيد عليا حتى ال double. لا ال double ما يمكنش يتحيد، راه هو اللي كيهز لينا ال score. يلا سير بداو الورود بها، يلا احكام صرخ ما عنديش معاهم، تفاهموا عليها. كوني هانيه صافي. يلا سير. واش مزوجه؟ اخويا مزوجه، بالك ما تلعب لعب ويلي كي جاكم هذاك قال لك مزوجه. يلا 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 مزوجك وخديتك ياك مسكين، بحال انا الشيطان تبغي تاخذني ناخذك. سير سير سير، يلا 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 البنات، يلا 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 الدراري، كبس كبس كبس. اش كاينه فاتحة؟ لا ماشي انا، ولدي. مالها انت؟ البارح كان كيبيع الحشيش بالنهار وجاو الضو في الليل ولقاو عنده الباحيه وشي طريفات ديال الحشيش وشي ميكات ديال النفحه. ما لقاو عنده والو، ما لقاو عنده. دابا شنو من مالو؟ الله يرحم لك الوالدين، بغيتك توقف معاه. انا شكون؟ واش مصطفى هذا؟ 17 عام ديال الحبس اللي دوزناه. ما تقوليش ولد دخلهم ديال الباحيه. لا ما عنده والو، ولدك بريء من براءة الذئب من دم يوسف. سيري ديري العبث، انا ان شاء الله مع 6 غتجي. القضية اللي طاحت كتجيبها لي هو الاول. في الغابيس شكارتك خليني شاد اصل بغا يجيبني في الحشد تغبر، ما كتعرفش تقول لا. قول لا. اشنو كيعطيك هذا بنادم كاع؟ ياك انت اللي عطيتي ديك القضية ديال ديك اللي خصها نسيبتهم الطرقه. وهي تا باقي الدم في المطبه. جبت لي قضية خايبة. انا بغيت نجبد تجيب لي شي قضايا ديال الفساد. فساد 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 فساد، واللي كيوكل دابا بحال داك اللي هز الصندوق ديال الفلوس من بنكه وصفرو لسويسرا وما كاينش اللي يهضر معاه، ولا داك اللي هز كار ديال الدولة ودخل في حمام قتل الناس وضرب وما كاينش تا هو اللي دوا معاه نيت، ولا شي واحد عاطينو 12 مليار ومشى لصيب غير قالوا لي باش تصيب chantier بجامعة وفي الاخر قلطه. هما القضية اللي كنبغي شي حاجة اللي تكون بصح نزحزحوا بها البلاد، ما هادشي راه صغير ولا ديمودا ودي اخويا. ما كاين شي قضايا كبار من هاد الاستاذ، كاينه واحد اللعيبة سميتها الجريمة الالكترونية. والو هادي صيفطات ولدي ولادي ناضت دعاتها، هذا صور هادي عريانه دعاتو ناضت قيامه، وحده مشات عند راقي سخفات دعاو الراقي قيامه كتنوض. الجريمة الالكترونية كلشي كيدوز غير في التليفون وفي الانترنت. واش جبتي شي مني؟ والله عاطي الفلوس. واش بالرغم نضيعوا الوقت هنا في القهوة؟ يلاه بيا. سير الله. وهاد الشنطة راك وليتي خدام معانا معاك. من اليوم تا هو السكرتير ديالي. سير الله. يلاه بسم الله. غير العاقه مع هاد الكلب. ما كاين غير كبس كبس. ضروني عينيا وزادوني بهاد الشمس. بزاف السيمانة كل ما كنخرجوش من الدار. واش عندك ما تجري بها؟ لا وحمد الله على السبوعه اللي سافرين. السبوعه ولا الطبوعه؟ قولي شكون كيصوني. شكون؟ ابو نواف. ابو عبد الله. وجيب الراجل. تهضر وجاوب. شوف هذاك القلياب ميكس اللي مولف كتصيفط. غير درنا فوق شي خطيرة. وديرنا شوية ديال الخضيره، الله يعطيك السر بحال العادة. 2% ديال la sauce يكون حار. والحار كثر ليا منه، والفريت. هادشي وليد fruits secs. وعصير ديال fruits secs. وبالدريه. دريا كومونديت لها وكلات. يلا ما تعطلش عليا، يعطيك السر. هادشي راه كيبان غالي واقيلا على المغرب يمكن. مال انا تسطيت اللي جمعتو نخسرو. كنطاكي لهم ال restaurant ديالهم. لكن ما جاتش الناس. مازال. ما عندكش مشكل. مشكلتي يا ماما. كيفاش مشكلتي يا ماما؟ شنو الهضرة هادي؟ ماما في المدرسة كيبقاو يضحكوا عليا، كيقول لي كبيسو كبيسو، الدراري كيشدوا فيا روتين اليومي. انا راه مبقيتش قادرة نركز في قرايتي. ساهله، نقيد بنتي في احسن مدرسه privée. واخا تبدلي لي المدرسة راه المشكل ما غيتحلش. واش بغيتيني ندير؟ ياك ما بغيتيني نوقف هادشي اللي كندير؟ ياك بنيتي. صافي صافي انا صافي، ما جابنيش هادشي. انا عندي بنيه واحدة، واش انا بنتي اللي بغات تخلق. سير بنيتي بلاتي وما ناقش معاك، وغادي نخرجوا نتيجة واعرة غدا ان شاء الله تفرحك. فين الضحكة؟ يلا سيدي تنعسي. سير حبيبي سير. اش كاين؟ اش كاين؟ اش كاين عندك انت؟ اش بغيتي انت تقول؟ ما غاديش نقول، انا عندي مشكلة مع مشاق. كيفاش مشاق؟ عندي dossier غدا في المحكمة غيكون على مشاق، نمشي نهضر على مشاق. هذا السيد مشى تلاقى مع واحد السيدة قال لها انا عندي مش، انت عندك مشا، انا نجوجوهم، وبشرط انا الا مشى تا ولدو عندي انا غتبقى مع الذكر ديالي، نعطيك المشاش كاملين كلطه، لا حلال مشا ودا كلشي. دعاتو قال لك غيبقاو المشاش تما يتامى باش نرجعو المشاش عند هما اليوم. كندير دابا انا غدا خصنا نديرو دعوه والبوليس يخرج ويتحفظوا ويمشي يحزوا باش يقلبوا. اما مشكل هذا، انا مشكل surtout ملي كنكون جيعان مشكل اكثر. هكاك المهم نوصل الماكلة غتاكل وغتجمع الدنيا هنا. خرج معاك ميكا الزبل. تخرج ميكا الزبل يكريسيوني هذا شاريه ديال خروج الميكا، خليت راه غدا ولا بقيت 20. عندي 18. هي dossier بحال شاد تابع هادي تابع هادي، ما نبقاش انا قدام غادي نهضر على المشاش. علاش انا كنوصيكم تجيو لهذا المحل؟ حيت تقدروا تجيبوا ليه العائلة كاملة، الراجل يمشي يشوف حويجاتو، الوليدات تبارك الله عليهم يمشيو يشوفوا حويجاتهم، وانتي تعقلي على راساتك. لهذا انا كنوصيكم تجيو لمحل لولا، خدمة متقونه، اثمنه معقولة. تقولها معايا عبدو. شنو نقول؟ انا نقول له لا. شد سميات، شد الويله، شد المسخ اللي ولا في سير احسن حيدي داك الشيء. في المحكمة صاحبي يقول لي بني شريت هاد القميص الشاب بارده، نقول لهم شريتها انا من عند لولا باش نهنيك انت، وراه دايرة مع بعض collaboration، وراه مخلصين صنداله وكسوه الاولى. ويلا انا الاولى شاد سميات الويل والليلة كندورو بها المسخ المسخ. باقي الحلوة في الثلاجة. الله هادشي زوين زعما اش هاد الشهور اللي ولات كتقلب. قولي لي دابا زعما انا ماشي شهر نهار انت نعرفك برج العقرب والدريه عندي انا بنت برج السرطان وانا برج الاسد، وهاد الوقيته هادي شهر ديال برج الدلو. لما ندير عيد ميلاد ماما. ويلي على ماما، ودي ماما كيلا السيمانة اللي فاتت درنا لها عيد ميلاد وانا زدحت على القعدة وشتكت. هادشي رانا مخلصة فيها collaboration. هادشي دايرة بالعاني. انا جاي ب 50 ولا والو. هي شوية دينا وبخير هادشي تاقوفك. بوليس جمعية يا ودي المقيم يا ودي سير سير حل الباب سير سير. الا ما رجعش عيطي ليا. سلام سلام على انتي. اللي ما عرفتنيش. لا وشوف مزيان. انا شفتك. انا الامهات جاو انسيبات. الا درتي شي جريمة تلقاها واقفة في الكوميساريه 24 ساعة على 24 ساعة. الجمال، اميره بحجابي. هيا ماما تبارك الله. Merci ma chérie. Oh حبيبي ديالي. مرحبا، دخلي برجلك اليمين، دخلي برجلك اليمين. بسم الله. الحليوه ديالك لاله. Oh تصويرتي. هذه حبيبه ديالي، الله يخطيك عليا. هذه بدلات الصورة ونديروا الصورة ديالك انت، فوتوكو ديالك. تبارك الله عليك، زين مالك. هذه ما خصهاش يبقى بلا راجل، هذه خصها تولد من الاحفاد. فين الشنيعات؟ كي دايرة شنيعات؟ شنو سيدي موتي ضروري les chiffres. Les chiffres غير نتشيفراو معاك، donc نديرو العمر ديالك الحقيقي باش ما نكذبوش على الناس، ياك؟ باش نصدق. هادي. هادي نديروها هنا، هي 45 زعما 45. اللي عندي. هي اللي عندك، تبارك الله، حبستي تم. يلا زياد، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل. والانواع لما شي عبد شي حاجة. ويلي بحال عمرني ما صوبت لك شي حاجة وراني كتشي. انا مش حاجة ديما صيبتي لنا. وخليها تجي من بعد. انا دابا انا خصني نمشي ناكل باش نزل البارح. تسنى نصوب لك هادشي تاكل على خاطرك، انا عندك شي حاجة احسن من هادي. انا شنو نطيح الكفيته، الكفيته. انت اجي شوف هادشي، شوف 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 شوف. ضرب لي على ال compte. لا ما تقوليش لي هاد الزيروات كلهم ديالك. الله الله، هادشي vrai، هادشي غيبقى زعما مداوم. منا من الناس. بصح انا ولا من الناس، راه انا كيحرمني راسي، كنقول زعما الناس اللي صيفطوا الفلوس لياش، اشنو هو شي حاجة حنا دايرينها في الانترنت كتخلع كيصيفطوا عليها هاد الفلوس هادو. وانت مالك profiter. Profiter. لطيف لطيف لطيف، غير امك سبقاتنا. فين نزيدك ولا تنقص من الدخان؟ راه حنا فينا الحساسية. سالت تنوض. وماما وماما مالك على هاد الدخان مالك؟ بنيتي درنا شوية ديال البروفيس عند بلاد انت كلنا. بسم الله الرحمن الرحيم، قولوا اعوذ برب الفلق. ربنا خلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. هذا واحد مال. اما ماليش عارف قلنا خليك ديري خدمتك. شوفي يا بنتي، هاد الدار خديتها على ديك الجريدة فاش جلستي فيها انت وصحاباتك. اش غادي نقول لك؟ محامي خصك تكون قلبك كبير. اسمح لي، شنو هذاك البستان؟ شنو هذاك هذا؟ كتعرفو؟ تتعرف انت؟ شنو هذا؟ معنا واش؟ اهلا وسهلا سيدي، ياك ما سامي. السلام عليكم. مرحبا بك سيدي، مرحبا. انا جارك اللي حداك. مرحبا بك اخويا. واش ما كتراعي ولا اللي مريض ولا اللي ناعس ولا اللي خدام؟ باش هاد الفوضى هادي؟ يلا فك عليا تجي وقعت. يلا شنو هي؟ عرفت اسمها كتهضر انت؟ مع من كنهضر؟ انت كتهضر مع محامي اسيدي، انت كتهضر مع محامي السنبوبي عنده واحد علاقة في زيد ديالي. حنا كنعرفوا القانون وكنعرفوا اش يدير الجوره، انا ما كنديرش شي حاجة كيمنعنا القانون. ناشط مع وليداتي، فرحان داير النشاط مع راسي. كي كاين المشكل؟ اشنا حنا عندنا فينا ما نشطوش نسكتو زيازر، حنا خصنا نضحكوا شوية. شكون سيدي تفضل معنا؟ شرفي معك خويا الله. اييه غير ودير الصح، انا بصح ما مربيش. حاول سير على حساب دير la sieste ديالك، طلع صحتك فهمتيني، وانا غادي نحيد هادشي. لاباس لينا سيادنا، يلا سيادنا بركة من الحلوى. يلا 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 كل يقصد دارو، يلا جمعوا شطيتكم لا تباتوش هنا. يلا سيادنا يلا، بقى لنا غير الحلوى، بقى لنا غير العراسات والفرح. حنا كنا بين العراسات والفرح. انا مراتي 17 عام وما درتش عرس. يلا تاتو غشتو الميكروات وبردتو كتنبحوا. يلا سيدي يلا تفرقوا منا. هاي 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 جريتي لي على الناس. الا جريت على الناس اش وقع؟ كيفاش وقع؟ كيفاش درتو النهار بغيتو تسكنوا في هاد الدار؟ عرفتوا جيرانكم ولا لا؟ لا. كيفاش لا؟ راه الجار قبل الدار انا لا. سيادنا يلا باقي شي حد؟ صافي سير سد الباب، سير سد الباب، راه غيجيو الضباط ديال المخزن يهجموا علينا. صافي تكلم. ويلي على دارك واخد. Stop stop chérie، stop chérie. طلع نورك علاش عويناتك؟ 1 2 3 surprise. عبد الواحد واش ديالي هادي؟ ما ديالك كاس مشتي الطوموبيل وجاك تبشر. شوفي وليدي تبارك الله، انت ما تستاهليش الطوموبيل. ولكن راه ماشي عيد ميلادي. الحياة ديال كل اعياد، انا ما كرهتش تشنيكيش وتجي معايا واحد الطاسه ديال الديامه ونحيدهم بجوجات ونحطهم ونحطهم عندك. انت راك الحياة، انت راك العمر، انت راك الحب. انت مازال ما شفتي والو ان شاء الله. مزيان مزيان. جيب لي الطوموبيلات شحال منها شريتها. انت من نيتك ما كريتها ما والو، غادي غير نطاقي الكراج و les fans ديالي غيدخلوا عنده وانا ربحت. هي وليتي ما عطاكش طوموبيله accidentée وليتي خارجه على راسك باش. وانت مالك فيقتي راه ماشي ديالي. وانا نمشي نلعب الحبيبة ديالي. وانت غا collaboration. بينيكي بينيكي نمشي نضربوا دوره ما حد ناكلوا. سير الله. سيري لالا اويلي فابور. الله يسهل لالا، ديروا شوية داك الخير، حلوا البسطام وشدوا فليسات، راه حسنه وحده كترجع ب10. اش هادشي؟ قطع قطع، اش خاصك تزيديني؟ انت النهار كامل كبيسو كبيسو، وانت مالك؟ ياك درت معاك انا عطيك 100 درهم، خدي 100 درهم ديالك وسكتي. 100 درهم abonnement ديال شهر. تجي دابا انت داكشي اللي كنتي كتقولي كنتي متفقين. هذا ولا سلامتك، زيد زيد. انت اللي كتعرفي؟ مابونيا. ابونيا، كنتي عندك تليفون مزيان ومابونيا وكتشوفي شي فيديوهات وقنعي قنعي مزيان، عطاتك 100 درهم. انا مزيان abonné اجي. يلا يلا قيصرية كتسنى. الا قيصرية كتسنى السيد راه ولات مشهورة سيدي، دينا شي restaurant collaboration نمشيو ناكلو شوية. يلا collaboration هادشي اللي كاين. وحنا بدينا نضحك شتا غادي وكتكبر. هادشي راه ناضي، هادشي الاولى ديال الخطوبة تصافي حتى يعني غتمشي لك مزيان في هاد الصيف غادي للبحر. بصح هاد الثالثة Saint-Valentin وين كان في مراكش. ولكن هادي ما عجبتنيش. علاش ما عجبتكش؟ ديال السبا كيديروا بها مساجات في الحمام. وانا مالي شغلي، يديروا بها اللي بغاو يديروها، انا كيهمني ال collab ونتخلص. ايوا صافي لا خاطر دابا سالينا الحوايج. سالينا ندوزو للماكياج. يلا زيد. تفضلي. تسناو اعطيني فلوس brushing، اعطيني باش نمشي نتلبس الحمام. انا ما كنهضرش غير مع العرفقات، كنهضر حتى اللي مجوجين مع الرجال اللي عندهم الفلوس. اش بغيتي تقولي لي بدلي الطوموبيل ولا حتى حاجة ما بقات عجبك؟ لا لا، نوضوا خدموا على راسكم. غير هي حاجة كنقولها وكنعاود نقولها، قبل ما تخرجوا ما تنساوش التعكيره. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم. راك عاوتاني عندي فيها ال flou، خصك تعاودي الصلاة إلا عندو dommage. الله يقبل. تبارك الله، شي عمرة إن شاء الله وراك يا سيلفيات، وما تنسيناش واحد الجبيبية ديال ما تزمزم شي قليديرة. شو تبارك الله شريف في ليدي برد. شوف يا جماعك طيح لك واحد الهيبة، انت راك من اولياء الله الصالحات. شوفي انا عندي واحد الفكرة ديري بها الدرس وغادي تشرشي السوشيال ميديا، كاع الناس غيسيقوا لك الاخبار، انت غتخرج كاع في القنوات. علاش ما تريحيش داك اللبسه هادي وهاد النور اللي عاطيك الله ودوي مع العيالات؟ واش بغيتي نقول انا لا العيالات هاد الشرويطه هادي؟ برنامج ديال مع العيالات، انت فاك وليتي مؤثرات، انت وجهك ماشي يثيقوا فيه، انت يحلفوا به في المحكمة وجهك، انت شنو نبقى تبارك الله والزين. دوي معاهم سوليهم قولي لهم شنو الفرق ما بين الوضوء الصغير مع الوضوء الكبير. اسمح لي استاذ، انا كيبان لي الفرق ما بين الوضوء الصغير والوضوء الكبير هو الصغر. نوض نوض تصورني الله يعطيك الصحة، نوض دابا. وانت ما تبقاش تقابلني، بغيتي اخويا دير ال buzz، دير اخويا شي concept ديالك وعطيني بالثقة دير فيك النفس. سير اخويا غنبدا راك عاوتاني تهديت، يلا دخل. الله اكبر. بسم الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. جمهوري، الا كانوا العيالات دايرين قنوات باش يدافعوا على راسهم، فراه من حق الرجال حتى هما يديروا قنوات باش يدافعوا على راسهم. وانا تشجعت ودرت هاد القناة. قولوا لي علاش؟ شتي دار ليا؟ حيت عارفه انا ناجحة، حيت عارفه انا عندي les fans، حيت عارفه عندي les followers. عندك العيالات يا مسكوت راجل يضربها، بغا يضرب ستة وكيضربني، ما غيخلعنيش وما غنوقفش على هادشي اللي انا كندير فيه. ما سايتيش؟ لا خليني. ما كنتي ملي جيتي تنقلقوا ما يعجبك حال. عجبك داكشي اللي دارت ماما؟ مال ماما كاش دارت؟ حيت حيدت علينا الدر والقهره. هذاك الفيديو اللي ما عجبكش عرفتي شحال ديال المشاهدات جاب وغيجيب لنا الملايين ديال الفلوس. الملايين ديال الشوهه. ماماك عاد غتزيد شهر كثر، عاد بلاتي تفوت بالدار تشوفي الجوق انا غادي تجوق على كلشي غير بغي تصور معاها. نوضي نوضي تنعسي. والله غير تحبسي هادشي وانا عاد ما تزاد لي ال succès وال buzz. وكتوصل الحمار كي دايرة هي؟ لاباس عليها، ولكن وصلها فهاد العيط لها ماما دير بالك عليها شوية. صافي صافي هاد الموضوع خليه من بعد، لكن نديرها لك انا. هاد ال dossier هذا اللي جبتي ديال اش؟ والو dossier مزيان باقي بميكس، وواحد البنت مسكينه دخلت مع صحابها سايرة بوشيشه جاو غير الوقت الموجود. هذا dossier هذا الشيشة، الشيشة ديال الجوانات والشيشه ما بقاش يجيبوا ليا. اش هاد الموضوع ديال الويل هذا؟ فساد استاذ. قال لك هاد الفساد ديال ضربه كنعرفها مزيان. واش حبس؟ لا نقية. اش مشاكل؟ نعم انا كنعمل. واش ما والو. والو. الله اللي غادي يعطيوها المرأة اسير. انا غادي نمشي عند ورد بالك ورد بالك. ولا يا استاذ ولا الله يعاونك. مصيبة هذا والله الا مصيبة هذه شاد الوسط الويل. لله الامر من بعده ومن قبل. سيد الرئيس، حضرات المستشارين، حضرات السادة، وكيل العام، كي كتقول الشرطة القضائية في المضمون ان الموكله ديالي تقبض عليها متلبسه في مقهى للشيشه، مقهى للشيشه، فانا انفي جملة وتفصيلا. سيد الرئيس، المتهمه تم ضبطها في مقهى الشيشة ومع بنات الدعاره. شو بالك صاحبي؟ كاين دعاره، واش البنات اللي كيديروا الدعاره ولا ما شفتيش؟ كاين دعاره. انت قصتيها، انت دابا قصتي الموكله ديالي في الصميم. شو ملي تزنقات وملي حشمات، شنو النور اللي ضرب عليها؟ سبحان الله سبحان الله. واش هذه مدمنة مخدرات سيد الرئيس؟ واش هاد الوجه هذا الصافي المتنور وحده كتكمي الشيشة؟ الا لقاوها في المقهى ديال الشيشة تتسولها علاش؟ السيدة مشات للمقهى سيدي ديال الشيشة باش توضا، حيت كتبغي مسكينه تصلي العشر. هاد الاستاذة هذه اللي قدامكم غير طريقه للصلاة. ما شفتوش الماء تبارك الله، النور اللي كيضرب على امها فوله وقسمتوها على جوج. فإذا بغينا نعاتبوه نعاتبوا الناس ديال الملك العمومي، نقولوا لهم يصيبوا des toilettes في الزنقة باش لا انا ولا انت ولا انت ولا انت نهار نقول نقضيو الحاجيات ديالنا نلقاو بلاصة اللي ما يجوش فيها البوليس. ولكن السيدة الظروف مسكينه، الظروف دخلات توضا، تقبضوا عليهم وتكتبوا لها داك الشيء في المحاضر حرام. بس راه كتسوى، بس راه كتسوى. الحمد لله. فانا كنطلب من سيادتكم ابراء موكلتي من التهم المنسوبة اليها، وشكرا. صباح الخير les copines. انا عرفتكم كلكم داركم راسكم كتقولوا مال نورا زيانت، مالا بيضت، مالا la peau ديالها ولا دايرة بحال هكا، حيت وليت كنعرف شنو كناكل وشنو كنشرب، لا في الغداء لا في العشاء وخصوصا في الفطار. هو البنات، وهي البنات كتعرفوني ما كنخبي عليكم حتى شي حاجة، راه ماشي اي عصير مزيان، ماشي المواطن مسكين اي حاجة كيعطيوها ليه كيلغجها. ديروا كيما كندير انا، كنمشي لل marché تما مالي الخير، كنشري الويمينات bio وكنعقل على راسي، ها عصير على قد الحال وكنبدا نعصر. شوفها بعدا كتعرفيش كتشربي، ماشي بحال داك النهار ضربت داك عصير شربوني قلب ليا مصارني كان غيقتلني، ما باقيش تشربوه. وانا نورا الرجولة كتحمل مسؤوليتي، كنقول لكم قاطعوا شربوني. صافي الله وسهلا. مرحبا. oui بنتي توحشتك. عرفتي اليوم راه العيد ميلاد ديال ماماك، ما كايناش؟ صافي انا عرفتو فين جا، عرفتو فين جا. عندي واحد راجل مع دار نورا. شكون هذا؟ انا حسام l'animateur ديال la cérémonie. نورا الرجولة. نورا الرجولة. الرجولة. انا اختي وفين نقدروا نلقاو الاستاذة نورا الرجولة؟ يلا. لا لا غير خليني tranquille. مرحبا مرحبا. ديالنا نورا الرجولة، ديالنا نورا الرجولة، البلاد مشات. وإن القراءة في الوقت الراهن لها إكراهات كثيرة. وجود ما أسميه بوسائل الكلاخ الاجتماعي ليس بوسائل التواصل الاجتماعي. وكما كنعرفوا بأن الكتاب مجلة آخر مكاين سعيد جدا بالتواجد الرائعة والمبدعة والمتألقة نورا الرجولة. هذا نورا نورينا، تفضلي معنا. بانت ليا بحال نافخه شناقلها. لا لا محاش. هي هكا دايرة. باش عرفتيها؟ عرفت راسي. والآن مجلة آخر مكاين سعيدة جدا وفخورة بأنها تكرم العزيزة والغالية والحبوبة ديالنا نورا الرجولة. دير أحسن صانعة محتوى بلادنا عندنا. مدام نورا كلمة لك. شكرا شكرا بزاف على هذه الجائزة، أنا فرحانة بزاف. شكرا مجلة آخر ما كاين على هذا التكريم وعلى هذه الجائزة. وبصراحة الجائزة كيستاهلها أعز إنسان عندي في حياتي، الروح ديالي اللي هي الأم ديالي. نورا، واحد السؤال عافاك، واش نقدروا نعرفوا كيفاش نوع العلاقة ديالك مع الزوج ديالك؟ اسمح لي لاله، ولكن الحياة الشخصية ديالي ما كنهضرش عليها في الخدمة ديالي، وشكرا. مدام نورا، واش ممكن نعرفوا المشاريع المستقبلية ديالك؟ ان شاء الله بغيت ندير حوايج une marque بالاسم ديالي نورا. bravo bravo نورا، انا عندي سؤال مهم. تفضل يا سيدي. عندي سؤال مهم اكيد كنتمنى تجاوبيني عليه، خصوصا ان الراي العام كينتظر الجواب ديالو. يا تفضل. قفطانك زوين، منين خديتيه؟ شكرا على هذا السؤال، لان هاد الاسئلة هما اللي كيعجبوني، لان هما اللي الناس كتسنى. هاد القفطان صوبته لي النكافه la styliste مناني سليمة اللي كنوجه لها تحية. كي جيتك قتلتها في السم ولا الصفرة، ما قدرتش تسلم عليا، صحاب راسها هي اللي غدير الجائزة، ما عرفتش وقتها مشى، دابا وقتي انا. وهي بيني وبينك بياسه، ولكن انت عندك ما تقولي، انت الناس كلهم عجبتيهم. بقى فيا عبد واحد مسكين، انت باش يتسامح معاك قمعتي ديك القمعه. غتشوف قدامك وتسوق قدام في شغلك، ولا انت غنتبعك ليه؟ عبد الواحد هاش همني انا دابا؟ الفلوس الفلوس الحياة. وهكاك طلق لي شي موسيقى طلع بها ال moral. دابا بنتك راه في المراهقة، خصك تصبري معاها شوية وصافي. ولاش انا كندير هاد التماره كلها؟ راه على ودها بحقها بلاتي نسالي عليها تاهي. مال على الذوبات كاملين، والله يجيك من المستحيل هذاك. ما كنتش على الهضرة هادي، سوق كتعرفيني ولا تناكلك. صافي صافي صافي، يلا كبان كي دايرين. اشربي العصير. لا ما فطرتش. ما كيمقلقاش ماما كتشوفيها؟ ماما راه شحال هادي ما شفتهاش، ولات كنشوفها في التليفون. كي دايرة مع القراية بنتي؟ قهرني كلام الناس. دابا درت واحد الفيديو على شي عصير شربوني، بقات كتسب فيهم وكتعاير فيهم. شكون هادي؟ ماما؟ واش داها لاش داها تهضر على هاد العصير هذا؟ اش بينها وبين هاد العصير هذا؟ ديما خدات السطاط هاد المراة هادي. هاد امك هادي راه غتبقى تهبش حتى غتجبد حنش بنيتي. يلا معايا للدار، يلا معايا شي معايا بعد شوية الصداع الشقة اللي خريتي. يلا ماشي يا بابا. عطيني واحد العصير شربوني. موجود؟ وصافي نشرب ديال العصير. وعلاش شريفه؟ المصيبة كحلة، شي واحد نعس السبيطار بغيت تمرض. اسيدي بلا قسمنا هاد العصير بعدي ما ندير به. شغلك ما كاين هاد الفضول. فرقتك مع الله سبحانه وتعالى، واش كتصيفط الناس في التهلوكه؟ ما سمعتيش نور الرجولة شنو قالت؟ شكون هاد نور الرجولة؟ نقلب على في الانترنت. نورا. يا سيدي. معاك البوليس، تفضي معايا الله يخليك. علاش مالي شنو درت؟ انت متهمه بنشر معلومات زائفة على عصير شربوني، والشركة رفعت عليك الدعوة. ماشي معايا. بسرعة. قالت مشهورة، هاي دايرة محتوى تضحك على الناس، دايرة محتوى تتسحب راسها دكتورة ولا مساعدة اجتماعية. حنا كنا بحال بحال، اللي طاح في المقله غادي يتقلى، ما كاين على الحبس والدس. انا جبت لبنتي الصوبه. ما فياش المهم. كيفاش ما فيش؟ نوضي تشربي شوية الصوبه. لا ماشي دابا. خذها بلا خبز. عافية. على خاطرك. تا تبغيها ونجيبها لك. ومالكي؟ بقات فيا ماما. تا انا بقات فيا. نجوع عليك ونشدو باباك في بلاصتو. علاش؟ ما صالح والو، اللهم يشدوه. حشومة عليك تهضري عليه فحال هكا، بابا راك عزيز عليه. تا انا كيتقطع ليا من عينيا. ناسي ناسي بنتي، يلاه خير ناسي. Posé chez le procureur Mohamed. Et à 4 heures, on fait la plaidoirie chez le procureur. D'accord? Je veux que l'affaire soit close dès demain. Ok? Oui. Pardon. قبل السكري عندي واحد المرة ما تاقلو، بغيت كنت توقف في بلاصتي، انا ما غادرش نخفي وقع شي مشكل كنولي نادم طول حياتي. Je suis désolé, je ne prends pas ce genre d'affaires. C'est bien. كتطلب سيادك كيدافعوك على مرتك، انت محامي ولا شنو؟ شوف غنقول لك جوج كلمات غتخرج ليا بنتي، كتسمع؟ انا ديما عارفه ما فيك فايده. السلام عليكم الحاج. أنا هو مع محامي عبد الواحد، راجل ديك المقولة ديال مراتي اللي كانت دار داك البيت في مفبرك، والله العظيم ما هي هذيك، والله ما وجهها انا مراتي كنعرف هذاك الذكاء الاصطناعي شي صحاباتها بيا وعلى جال الدريه ما قارياش ما عندها تا السادس ما ناد ليهم ما وزو ليهم. ومسخوطه كان عزيز عليها كتجيب السطوك تعمرو ليا في الثلاجة، كانت مبليه به. الله يرحم الوالدين. لا اسمح لي، درت غلط الله يرحم الوالدين. ولو ليا خرجوا ليا مراتي من الحبس، ولا كانت شي حاجة شي غرامة اي حاجة، انا محامي، انا محامي وقفت معاك في اي حاجة. اسمح لي يا سيدي. نعم الحاج. شو مع الحاج patron ديالنا. patron ديالكم؟ سي عمر. ولا انت اش كدير؟ انا شيفور. اسمح لي. انا مشيتي للشركة وشد ال rendez-vous، راه ما يستقبلش سي عمر بلاتي. Oui monsieur. بغيت نشوف سيد الحاج. شوف مزيان تقدر تلقاه. بس مرحبا. اش جابك عندنا؟ اش كدير هنا؟ انا اكثر من 10 سنين وانا خدام معاهم هنايا، راه خيخنا معاهم. دابا انا واحد المدام ديالي الله يهديها الله يهديها الله يهديها، مشات دارت واحد الفيديو كتضحك على الشركة، كتقول لهم هذا الشيء اللي عندكم راه كله فيه المرض وشربوا لي ما تبقاوش تشربوها، وتخرصات عليا. جيت انا قلت نشوف المدير، طلب منه ولا بغيت يتعاون معايا ويسمح لي، يسمح لي بوسني يدو ويسمح لي. الله الله، المديرة واحد الجلدة واحد الكرتيطه والله ما يرحمها بالله. وهاد الكرتيطه هذا فين غنلقاها؟ انا مضيع اختك، راه مشى مسافر لندن ما كاينش هنا. وهنا ما كاينش شي واحد شي مسؤول ناخذ من عنده شي rendez-vous ولا نهضروا معاه؟ انا الباب ديال ال personnel كيخرجوا منه العمال فقط، اما الا بغيتي شي حاجة طلع للادارة الفوق تما بلاصة المدير اللي عارف البيرو ديالو. ها شنو المعمول؟ مشات فيها المدام ديالك معلم. ياك اسي. انا نقول لك اللي كاين. استمعنا إلى دفاع شركة شاربوني وتتجه المحكمة إلى المتهمة نورة الصنهاجي. واش عندك محامي ولا لا؟ ما عنديش اسيدي. كاين محامي. ضروري. هذه قضية رأي عام في جوج الصحافة. عبد الواحد السنوبي محامي المتهمة نورة الصنهاجي. يباشر القضية والكلمة لهيئة الدفاع. أنا من كل ساعة القاضي أني لأول مرة كنحضر القضية بدون ما نطالع عليها، كنحضر لها من الجانب الإنساني. أشنو وقع لنا؟ أشنو وقع لنا من جماعة الضيف تقليد اللي دخل ديورنا كاملين ونخافوا نهضروا عليه؟ تليفون شنو كذبنا؟ شنو اللي خلانا في طبيعة أخرى؟ كنشوف الناس بعض المرات الصباح كنحس بهم كلهم بلا ما عندهمش أحلام، كلشي باغي يترفع، كلشي باغي يدير لاباس، كلشي باغي يدير الفلوس، كلشي باغي يتشهر. عطاونا la technologie ما وجدوناش، قالوا لنا العولمة قد ما غتعطيكم شوية كدي منكم كتر. وهادشي اللي وقع لمراتي هادي نورة الصنهاجي، مراتي أمت بنتي، وانا عاد ما كانش تيقى فيا اني نكون واقف معها اليوم، ولكن ما غنضحيش بها لاني خدتها عن الحب. بصح سيد القاضي خدتها عن الحب، كنت كندير اللي بغات. حتى انا دخلت معها في هاد الموضة، درنا فيديوهات فرحنا وضحكنا وكتمنى الحياة هي هادي، ولكن تنقص منا بزاف. سيد الرئيس انا حلمي حلم كاع هاد الناس، واحد النهار نطفيو التليفونات، نطفيو التليفونات ونشوفوا في عينين والدينا، ونخليو الوالدين يشوفوا في عويناتنا، نبكوا مع والدينا، نتصاحبوا مع والدينا، نعيشوا مع والدينا. ما بقيناش كنشوفوا الناس اللي كنا كنبغيو، ما بقيناش كنتلاقاو مع صحابنا. فلهذا السيد الرئيس كنطلب منكم تحميوا ولادنا، حميوا ولادنا، حميوا ولاد هاد الناس وهاد الناس وهاد الناس وهاد الناس، حميونا السيد الرئيس. هدوء، هدوء داخل القاعة، هدوء. أستاذ، هادشي اللي كتقول راه خطير، واش عندك شي أدلة لصالح المتهمة ديالك؟ سيد الرئيس، كاين واحد شاهد من نفس الشركة. نادي على الشاهد. سيدي الرئيس، حضرات المستشارين، حضرات السادة، كنظن لقينا الدليل، دليل الغش. فين غاديين حنا بهذا الغش؟ فين غاديين؟ توصل الجرأة أن نديروا مواد سامة باش نقتلوا وليداتنا. ناس باغيين يطلعوا جيل معاق، ما كيهمهمش، كيهمهم غير الغنى. هادو من الناس اللي كيقولوا نحن ومن بعدنا الطوفان. سيدي الرئيس، حضرات المستشارين، حضرات السادة، عينا. كنشكر جميع الشرطة والقضاة والمحامين النزهاء، كنشدوا كيطلعوا لنا بحال الدود، كيطلعوا لنا بحال الدود، ما بغاوش يتقضاو. فين غاديين بهاد البلاد؟ فين غاديين بهاد البلاد؟ شكون هما هادو؟ شكون اللي كيحميهم؟ واش هادو ولاد البلاد؟ عندهم ولاد بحالنا، عندهم عائلة بحالنا، ما تيخافوش. رفعت الجلسة والحكم بعد المداولة. للقانون وبعد الاطلاع على المستندات التي وفرتها هيئة الدفاع، حكمت المحكمة حضوريا ببراءة المتهمة نورة الصنهاجي مما نسب إليها. عندنا داك التليفون لا حيدي داك المشخوف ماشي شي شهر ما غادي يفرق عائلتي يشرشمني. حيدي عندنا كل ما كنت انا راك دابا خدامه كتلقي في العزيز في الحبس. تحترمونا شوية. واخا سي عبد الواحد. اجي غادا عاوتاني انت دايرة بحال المشة فين غادا؟ وما تبقايش تقولي لي السي عبد الواحد، انا بارك عليه يقول لي عبد الواحد، استاذ عبد الواحد، كافيني انا كافيني. OK chéri. هذيك كلمة جديدة عاوتاني. يلا chéri يلا. بسم الله. يلا يلا يلا. مولا النوبة، ومولا نوبة، ومحمد البهلول، ومحمد البهلول، وسبعة رجال، وسبعة رجال، ولالا عيشة البحرية، ولالا عيشة البحرية، ودق دق دق دق. يلا.